مرحبا بكم في ال magasin général نتاع حي ابن خلدون، تونس، تونيزيا. ندخلوا. لهنا يباع اللحم الحلوف، pâtes غشة. في حاجات كيف هكا اخمج من وقت الزين، وانت تحكي لنا على تونس بتاع خاصة. ما نشوفوا مع حتى واحد. شنو تعليقك خويا على اللحم الحلوف؟ Non, en principe ال monsieur le général لهنا كي يجي ال produit هو في ال facture يقرا شنو فما. هذا معمول بالدجاج، هذا معمول بالجبونات، هذا بروشوتو، يعني نسهل شنو هو البروشوتو. سلام، نجم تقول لنا شنو ال produit هذا؟ لا ما نجمش نقول لك. علاه؟ ما نعرفوش. اخي انت responsable لهنا؟ لا مانيش responsable. باهي سامحني حاجة، لهنا مكتوب prosciutto formaggio حلوف وجبن. En principe كي تجيك facture من نوع كي خرجنا من ال magasin général تاع حي ابن خلدون بال pasta fina di Giovanni Rana، pasta fresca ravioli al prosciutto e formaggio، معناتها prosciutto fromage، حلوف و fromage. طيب قال لنا مولا ال magasin، قال لنا لا ماهيش المشكلة بتاعه، كان ال produit هذا موجود في تونس، معناتها المشكلة نتاع وزارة التجارة. OK، معناتها وزارة التجارة حبت تدخل ال produit هذا لتونس وحل وصححت باش تدخله. En fait ال produit هذا يخرج هكا في ايطاليا، وزارة التجارة تحط عليه ال ticket هذا مكتوب حلال. زيدوا نثبتوا، ثبت لي لهنا بالباهي، ركز لي على حلال. معناتها وزارة التجارة تحلل في حاجة اللي هي حرام. OK، باهي ال maison de consommation تاع تونس قال لك هي زاده اللي تصحح باش تعمل الحكايات هذه. OK، نحن توا مش نوصلوا، مش نتحققوا مناش نحن شريناه، خذينا ال ticket نتاعنا، وريه بالباهي ال ticket. OK، هذه ال ticket نتاعنا، وهو قال لنا لا بال ticket نتاعنا نحن نجمو نعملوا اي حكاية، نجمو نعملوا اي proteste. تشاو.